السلام عليكم، نتمنى تكونوا بالف خير وبصحه جيدة. اليوم غادي نوجدوا واحد الرايب اللي لذيذ بزاف وخاطر كيف ما كتشوفوا، وانتم كتحكموا في القياس ديال الختوريه كيف ما بغيتو. بغيتوه جاري، بغيتوه تاكلوه بالمعلقه، بغيتو تشربوه على حساب اللي بغيتو. انا غادي نوريكم في المقادير اشنو اللي خاصكم تحكموا فيه باش كيعطيكم هاد يكون عاقد بزاف اولا يكون مطلوق. نشوفوا المكونات اللي سهلة وبسيطة. ما تنساوش دعم القناة بالاشتراك و j'aime vidéo، بارطاجيو فيديو مع كل حبابكم وصحابكم. ويلا نشوفوا الطريقة. عندنا نصف لتر ديال الحليب غادي نحطوه فوق النار حتى يغلى. عندي كذلك نصف لتر ديال الماء. غادي ناخذ واحد الكاس اللي غادي نحاولوا نخليو فيه داك الرايب، ما غاديش نحولوه. غادي نضيف ليه 4 المعالق ديال السنيده كبار. غادي نحاولوا تخلطوه في الكاس اللي غادي يبقى فيه، يعني ما تبقاوش تحولوا فيه. عندي sachet ديال ال vanille، عندي كذلك ياغورت ديال ال vanille، عندي كاس ونص ديال النيدو. وغادي نخلط هادشي مزيان مزيان. قلت لكم الا بغيتوه يكون عاقد كنديروا غير هاد القياس، بغيتوه يكون مطلوق جاري كديروا اطرو ديال الماء في نص لتر ديال الحليب، وكديروا 2 كيسان ديال نيدو. حتى نيدو حتى هو كيزيد يعقدو، الا كثرتو نيدو مزيان حتى هو كيزيد يعقدو مزيان، كيعقد مزيان. والقياس طبعا ديال الحلاوة كتبقى على حساب الذوق، كل واحد والذوق ديالو. بغيتو تضيفوا تزيدوا من السكر من السنيده، ما بغيتوش كتكتفيو حتى بهاد 4 المعالق او 5 في هذاك اللتر ديال الماء. الا كنتو غديروا كمية كثيرة اولا لا بغيتوه يكون مطلوق شوية تشربوه على حساب. المهم نتمنى تكون الفكرة وصلات. صافي هذاك نصف لتر كيف كتشوفوا غادي نخليه غير يغلى وكنطفي عليه، وما حدو سخون غادي نخويو على هذاك الماء اللي خلطنا ونيدو، كنضيفو على هذا الشكل هو سخون. صافي ما غادي نخلطوه ما نحركوه ما حتى شي حاجة، غادي نغطيو عليه بالقفاله ديال الكاس وكنخليه كنغطي عليه بهكا شي مانطه، وكنخليه يبات ليلة كاملة حتى للصباح. عاد كنديرو في الثلاجة كيصبح عاقد مزيان، كنديرو في الثلاجة ونخليه حتى يبرد ونقدموه بالصحة والراحة على هذا الشكل كيف ما كيجي لذيذ بزاف صراحة وعاقد. وانتم كتحكموا كيف قلت لكم، بغيتو عاقد هكا بالمعلقه اولا تشربوه في الكويسات اللي بغيتو. وبغيتو ديروا ليه هكا تزيدوا ليه ال sirop اولا شي حاجة اللي بغيتو تخليوه هكا طبيعي احسن. نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم او الوصفة ديال اليوم، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه اخرى. ما تنساوش دعم القناة بالاشتراك و j'aime vidéo، بارطاجيو فيديو مع كل حبابكم وصحابكم، ونتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله.